معكم شاب مراد، راه معنا شاب نادير، كادر شوبو، اسامة المريول، كريم طبيب. Bon، رانا في مارسي، الحمد لله رانا في رحبه. كاين حاجة بغيت نهضرها. Bon، درك كاين la chanson تاع هادو مالهم اللي خرجت compilation مع éditions Harmonie. كاين ناس راحوا داروا في اليوتيوب، داروا في الفيسبوك بلي شاب مراد clash شاب نادير. Bon، نقولها لكم، هاك تشوفوا رانا كاع مع بعض. شاب نادير صاحبي وخويا. خويا مراد. هذه كاع ماشي clash تاع شاب نادير، وهادو الناس راهم يحاولوا يديروا فتنه، حنا نقول لهم الله يهديكم. شاب نادير خويا قادر راه معنا، راكم تشوفوا احباب وخوت و jamais يديروا بيناتنا. عادي. Bon، حضرنا، السلام عليكم، bonne année à tout le monde. كاع les fans تاعنا وكاع ما نسيناكمش، قال لهم واش حاضرين معانا، نقول لكم بلي bonne année وندخل علينا سنة 2015 بالخير ولنا ان شاء الله. Bon، كاين الناس هما يشعلوا هاد الفتنة بيديروها هكا et tout. Mais مراد خويا كبير، نبغيه ونموت عليه، ما عندناش aucun clash، ما عندي معاه aucun problème، ونبغيكم fort. Merci. هيا. خويا السلام عليكم. السلام جميع عليكم. نقول لهم خوتي، هذه موسيقى، واحد يكون ناس ملاح و c'est pas la peine واحد يقعد، parce que ال chanteurs عندهم فاميلتهم، عندهم فاميل، عندها اختها، عندها عمها، ما جاياش واحد يدير n'importe quoi هكا. وهادو راهم خوت وربي يهديكم، وجميع اللي عنده حاجة في هذا العام 2015 راه داخل امنية تاع خير، ربي يوفقه، والسلام عليكم. ربي يصفي قلوب ان شاء الله. ايوه، السلام عليكم. هيا، هيا à tout à l'heure.